مباريات كاس تونس ديما تكون مشوقة وصعيبه، تتوقع شكون باش يربح بين جمعية قوية وجمعية ضعيفة. ديما نراو انه جمعية ضعيفة تربح جمعية القوية في كاس تونس. اليوم باش نعطي توقعاتي لمباريات كاس تونس ضمن الجولة 16. المباراة الاولى باش تكون بين متلوي وترجي جرزيس. باش تتوقع الحقيقة ترجي جرزيس على خاطر عام سنين خير من متلوي برشا. والمباراة الثانية باش تكون بين مستير وعمران. الحقيقة باش نتوقع زاد مستير، الطرف الاقوى الحقيقة هو مستير، معناها عام سنين زاد اقوى من عمران. الحقيقة عمران صحيح عدت مع المكشخه وعدت مع ال club، اما دي مش نتاع مستير. مستير كاسحه عام سنين. الماتش الثالث بين بن وال CAB. الحقيقة باش نتوقع زاد بن قردان واللي هو الطرف الاقوى. والماتش الرابع اللي هو بين جندوبه وجابس. الحقيقة زاد باش نتوقع جندوبه الطرف الاقوى. والطرح الخامس بين قصرين والمكشخه. الحقيقة باش نتوقع المكشخه تربح خاطر الطرف الاقوى. ونجيو لاخر طرح واللي هو ال club وتطاوين. اكيد باش نختار ال club، معناها جمعيتي وكل شيء. ما تنساوش تحطوا ال like وتكتبوا لنا في التعليقات كان انتم معناها مع راي والا ما كمش مع راي.